Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surah Al-Baqarah ayat नंबर 97 تا 98. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا الله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. صدق الله العظيم.